السلام عليكم. وعليكم السلام حبيبي، تفضل حياتي. عمو، بلا زحمة عليك، اريد باكيت وجداحة. انت مو ابن ريبر؟ اللي ادري بيه ابوك ما يدخن جقاره، انت شو تسوي حبيبي؟ عمو، مو جو علينا خطاب، اريد الحق، اعطيني بسرعة. اساسا ما قلت لي حبيبي من ياني واحد تريد باكيت. عمو، اي باكيت ماكي يعطيني. ماكي؟ مو حبيبي ماكي، صارت تدلل. مشكور عمو، هاي 705. هلا حياتي. بعدك صغير وتدخن، من تكبر ايش راح تسوي؟